Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui on va essayer de faire les pilules، يعني راح نتحدثوا على les pilules موانع الحمل، شنو هما الاستخدامات تاعهم وكيفاش يتشربوا. كامل هادو راح نتحدثوا في هاد لا فيديو. On va commencer. شنو هما les pilules؟ Les pilules ce sont les médicaments qui ont servent à inhiber la grossesse، يعني يمنعوا الحمل. تشربهم المرأة بغاية أنها تمنع الحمل تاعها. ولكن قبل ما ندخلوا في التفصيل لازم نعرفوا في الحالة العادية الدورة الشهرية كيفاش حتصرى. في الحالة العادية عند المرأة الدورة الشهرية العادة الشهرية يعني راح تكون بشكل دوري 28 يوم أو 30 يوم حسب الحالة تاع المرأة، c'est-à-dire 28 jours bien 30 jours. هذه المرحلة الدورية تكون عبر مراحل واللي هي 3 مراحل. المرحلة الأولى واللي هي لا فاز فوليكولار، مرحلة واللي يسموها المرحلة الجريبية، تنمو من خلالها الجريبات c'est-à-dire la phase folliculaire l'évolution c'est-à-dire du زف. من بعدها تليها المرحلة الإباضة، يعني مدة المرحلة الأولى 14 يوم، يعني تختلف من مرأة إلى أخرى، مرات تكون 14 مرات تكون 12. تليها المرحلة الإباضة واللي هي يتم خلالها يعني قذف هذيك البويضة عندما تنمو وتكون ناضجة، إذا كان هناك إلقاح مع يعني تلتقي البويضة مع النطاف يحدث الحمل. إذا لم تكن هناك إلقاح سوف تستمر البويضة تاعنا في النمو تاعها لتدخل في المرحلة الثالثة واللي هي مرحلة التطور الجسم الأصفر c'est-à-dire la phase lutéale. la phase lutéale تطور الجسم الأصفر، يعني بعدها راح تتلف هذيك البويضة تتحول إلى جسم آخر، جسم أصفر وجسم أبيض، وبعد ذلك يحدث الطمث وتحدث دورة أخرى إلى غاية ذلك. يعني 28 يوم، 14 يوم في المرحلة الأولى، 14 يوم في المرحلة الثالثة، ومرحلة الإباضة تكون في 14 أو بين 14 أو 15 يوم. هذه في الحالة العادية. ولكن هذه الدورة الشهرية تحدث عن خلال تطور بعض الهرمونات. شنو هما هادو لي زورمون؟ هادو لي زورمون عندنا دو تيب، عندنا الاستراديول واللي هو الأستروجين اللي يكون الدور تاعو في المرحلة الأولى واللي هو يسمح بتطور الجريبات، وعندنا لا بروجستيرون واللي يكون في المرحلة التالية واللي يسمح بتطور الجسم الأصفر. يعني عندنا هادو لي دو تيب تاع لي زورمون. علاش لازم نعرفوهم؟ باسكو حنا لي بيل تاعنا مصنوعين بهادو لي دو زورمون أستروجين اي بروجستيرون. يعني هنا شفنا يعني بشكل مجمل كيفاش غتصرى الدورة الشهرية. حنا لي بيليل واش غايديروا؟ لي بيليل راح يعني يأثروا في هذه المراحل، سواء المرحلة الأولى المرحلة الثانية أو المرحلة الثالثة. راح نشوفوا لي مود داكسيون تاع لي بيليل. mode d'action du pilier ça diffère. On a trois types. Soit هادوك اللي شفناهم c'est-à-dire ils vont agir sur les trois types، soit la phase folliculaire يعني ما يخلوش هذيك الجريبات يتطوروا في المرحلة الأولى، سواء أنه هذيك الجريبات يتطوروا وهذوك لي بيلي اللي يأثروا في مرحلة الإباضة، يعني ما يخلوش البويضة تقذف ويحدث يعني الإلقاح، سواء يأثروا في المرحلة الثالثة واللي هي لا فاز لوتيال، ما يخلوش البويضة الناضجة أنها تتمركز في الرحم تاعنا. يعني هادو لي بيليل سوا يأثروا في لافاز دوفيلاسيون، سوا في لافاز تاع لوندوميتر يعني في الرحم تاعنا ما يخلوش هذيك البويضة تتمركز، سوا انهم يأثروا في لو سيتادير ليبيسيسمون تاع لاكلاغ. ils vont agir sur l'épaississement تاع لاكلاغ، يعني أدوا إلى صلابة السائل المنوي تاع المرأة. يعني هذه هي مجموعة التأثيرات اللي تقدر تعملها هادو لي بيلول. بون قلنا دو تيب تيبولي، هناك نوعين من هاد الحبوب موانع الحمل. قلنا لي زوستروبروجيستاتيف يعني الحبوب المختلطة واللي هي منتشرة بزاف، النساء يشربوها بزاف. وبيان قلنا لي بيليل بروجيستاتيف فيهم غير لي بروجستيرون، يعني البروميي فيها أستروجين ولي بروجستيرون، والثانية فيها غير لا بروجستيرون يعني نقولوا لها الحبوب الفردية. وهذه نمدوها في حالات خاصة فقط، وذلك للآثار الجانبية اللي تأثر عليها. بون هادو لي دو تيب تاع لي بيلي اللي يأثروا في لي دو زورمون. هادو لي دو زورمون تسكريتيهم لي غلون
إيبوفيزا يعني الغدة النخامية راح تفرز لنا هرمونين واللي هما الأفاساش والآلاش. أفاساش هو اللي هو يسمح بتطور المرحلة الأولى، والآلاش يسمح بتطور المرحلة الأخيرة. بون، لي زوسخوبروجيستاتيف راح يأثروا في المرحلة الأولى واللي هي المرحلة الجريبية، يعني راح يمنعوا هذا الهرمون وبذلك ما راحش تتم هذا المرحلة. الوغ لي بروجيستاتيف واللي هما الحبوب الفردية راح يأثروا على الهرمون الآلاش، يعني راح يمنعوه وما راحش تصرى المرحلة الأخيرة. يعني هذه باش تفهموا بصفة عامة. بون maintenant on va voir comment on va classifier هادو لي بيلي، يعني كيفاش غنقسمو لي بيلي. البروميي تيب اللي هما لي زوستروبروجيستاتيف، قلنا بلي فيهم استروجين والبروجستيرون، فيهم لي دو هرمون. بون الاستروجين واللي هو ايثينيل استراديول، هذا الاستروجين راح نعرفو بلي هاد البيليل فيها الاستروجين على حساب كلمة لادو، على حساب لا دوز. يعني نقولوا نورمودوزي سيتادير لا دوز تاع لوستروجين راهي 50 ميكروغرام، ou bien minodosé c'est-à-dire راهي moins 40 microgrammes. macrodosé lorsqu'il va dépasse 50 microgrammes. donc هذه l'ostroprogestatif. alors les pilules progestatif يعني الحبوب الفردية فيها غير لا بروجستيرون. كيفاش راح نقسمو؟ نقسمو على حساب les générations et les phases. Première génération, deuxième génération, troisième génération. Monophasique, biphasique, triphasique. Monophasique, c'est-à-dire qu'il y a une seule colère. Biphasique, il y a deux colères. Et trophasique, il y a triphasique, il y a trois colères. يعني كي تفتحوا هذاك الميديكامون غتسيبوا trois colères في هذاك الميديكامون. D'accord. Bon, les ostroprogestatifs. نقولوا par exemple pilule نورمودوزي مونوفازيك، هادي بيليل. أستروبروجين يعني هو عبارة عن حبوب مختلطة. قولوا بيليل نورمودوزي مونوفازيك. نورمودوزي سيتادي فيها الأستروجين واللي هو 50، مونوفازيك سيتادي فيها لا بروجستيرون دو لا بروميير جينيراسيون. باغ اكزومبل نقولوا بيليل مونوفازيك ميكرودوزي يعني فيها غير لا بروجستيرون ولا دوز تاعها راهي ناقصة. بون هادي كيفاش راح نقسمو هاد لي بيلي. اون فا فوار شنوهما لي ميديكامون تاع شاك تيب. بون كيفاش غيتشربوا هادو لي بيلي؟ بون موانع الحمل اللي تكون مختلطة واللي هما لي زوستروبروجيستاتيف فيهم 20 كومبريمي، فيهم 21 قرص. المرأة الحامل راح تبدا تشربهم من اليوم الخامس من العادة الشهرية، تحسب 21 يوم وتحبس مدة 7 أيام. 21 يوم زائد 7 أيام اللي توقفت فيها المرأة، هذه 28 يوم، وهذه دورة اصطناعية صنعتها لي بيلول. دونك 21 يوم تتوقف 7 أيام. هذه الحبوب المختلطة. هناك حالات تبدأ من النهار الأول تاع العادة الشهرية، يعني في الحبوب المختلطة. بالنسبة للحبوب الفردية واللي هما لي بروجيستاتيف راح تحسب 28 يوم، تبدأ من اليوم الأول للعادة الشهرية إلى غاية 28 يوم إلى غاية، وتكمل بنفس الطريقة. يعني على حساب الدواء اللي راهي تشرب فيه، كاين اللي فيه 3 بارتي اكسيتيرا. دونك هذه هي كيفاش راح تشربهم المرأة. ولازم تكون دات فيكسي، يعني تشربهم في ساعة محددة ما تبدلهاش، مثلا شربتها على 9 تشربها على 9. دونك هذه هي. اي فوالا لي ديفيرون تيب تاع هادو لي بيليل. راح نبدو بلي زوستروبروجيستاتيف الحبوب المختلطة. شنو هما لي ديفيرونت ميديكامون؟ لي زوستروبروجيستاتيف ميكرودوزي. ميكرودوزي c'est-à-dire la dose تاع الأستروجين راهي moins 40 ou bien moins 50 ميكروغرام. بون فيها لا مونوفازيك، فيها بيفازيك، وفيها تريفازيك. كيما قلت لكم يعني نشوفوها على حساب لا دوز، يعني فيها الأستروجين، وعلى حساب لي فاز باسكو فيها لا بروجستيرون. دونك نشوفو لي زوستروبروجيستاتيف ميكرودوزي مونوفازيك شنو هما. فيهم ليتيل استراديو راح يكون اسوسيي مع لا بروجستيرون، والبروجستيرون فيه بليزيور plusieurs molécules. Bon, on a Mercilon, on a Mervelon, on a Mines, Milian, Microginon, Minidril, Oralcan, Jasmine, Diane. Bon, هادو لي ميديكامون اللي ذكرتهم لكم فيهم الاستروجين لا دوز تاعه موان 50، ومونوفازيك يعني فيهم بروجستيرون اوسي. وقتاش تشربهم المرأة؟ كيما قلت لكم فيهم 20 كومبريمي، تشربهم المرأة سواء من اليوم الأول سواء من اليوم الخامس تاع العادة الشهرية، 21 يوم وتحبس 7 أيام وتعاود نفس الشيء. هادو مونوفازيك.
بيفازيك فيها دو كولر، يعني فيها كي تحل هداك الميديكامون غتصيبو فيها دو كولر، يعني زوج تاع الألوان. دونك on a ميناس وأديبال وإيفال. بون هادو لي 3 ميديكامون لي 3 بيليل هادو بيفازيك. Et on a les pilules aussi progestatifs microdosés triphasiques. Triphasique يعني فيها 3 كولا، يعني كي تحل هذاك الميديكامون غتصيب فيه 3 تاع الألوان. يعني كيفاش يتشربوا؟ يعني نفس الطريقة يتشربوا 21 يوم ابتداء من اليوم الأول ولا اليوم الخامس تاع العادة الشهرية، وتحبس 7 أيام وتعاود نفس الشيء. شنو هما الميديكامون؟ ترينولون، لوجينون اي تريجسترال. بون هادو لي ميديكامون أستروبروجستاتين، يعني الحبوب المختلطة فيها الأستروجين وفيها بروجستيرون. On continue toujours avec les ostroprogestatifs. Bon, شفنا microdosé. Maintenant, on va voir normodosé, c'est-à-dire الحبوب المختلطة. Mais la dose تاع الأستروجين راهي normal, c'est-à-dire 50. On a un seul type اللي هو ستيدريل، تديه المرأة من اليوم الأول للعادة الشهرية دو فاسون كونتيني، يعني مستمرة، ما تتوقفش كيما توقفت في المرحلة الأولى 7 أيام، يعني دو فاسون كونتيني. الوغ الحبوب الفردية واللي فيها غير لا بروجستيرون، سيتادير لي بروجستاتيف، أوسي نقولولهم لي بروجستاتيف ميكرودوزي باسكو لا دوز تاع البروجستيرون راهي ناقصة. بون اون ا دو تيب، اون سيغازات، اون ميكروفال، تديهم المرأة مدة 28 يوم، لأنه فيهم 28 قرص كيما حكيت لكم، 28 كومبريمي من اليوم الأول للعادة الشهرية إلى غاية 28 يوم بدون توقف، وتكون يعني على حساب الساعة اللي داتهم فيها دو فاسون فيكسي. اي ben on va finir avec les effets secondaires، يعني الآثار السلبية تاع لي بيلول. بون الحبوب المختلطة لي زوستروبروجيستاتيف نون با دي زيفي سكوندير، ما عندهمش دي زيفي. مي لي بروجيستاتيف اللي هما الحبوب الفردية عندهم دي زيفي سكوندير، سي بور سا نمدوهم في حالات خاصة فقط. بون الحبوب هادو لي بروجيستاتيف اتيتر تيرم باغ اكزومبل ميكروجينا، اديبال، مينيدغيل، هادو يديروا آثار يعني ثانية. من بين هاد المضاعفات باغ اكزومبل لي غاك دولوغوز، جيها الوجع في لي غاك تاعها، لي غاك تاعها ابوندون، جيها غازرة، لا ماستوديني يعني تجيها واحد لا بابيل في لسان تاعها في الثدي تاعها، اكسيتيرا. هادو قاع يجوها قبل العادة الشهرية، سيتادير لو سيندروم بري منستريال. الوغ جاسمين استدغيل هادو نمدوهم جيست عند لا فام اللي عندها لي زاسني، عندها حب الشباب، عندها لا بريز دو بور لا بريز دو بوا، يعني راهي حابة تسمن، نمدو هادو لي دو بيلي تاع جاسمين استدغيل. ديان نمدوه عند وحدة باغ اكزومبل راها حابة يروح لها لي زاسني، هادوك الحب الشباب اكسيتيرا. سيغازات اي ميكروفال هادو لي دو بيليل لي بروجيستاتيف نمدوهم عند لا فام اللي تكون اليتي، بون يعني تكون في لاليتمون، يعني راح ترضع، ما نقدروش نمدو لها لي زوطخ لي الحبوب المختلطه، نمدو لها هادو لي بروجيستاتيف سيغازات اي ميكروفا، يعني غتشربهم مده 28 يوم بدون توقف. بون هذه لي ميثود ميديكاموندوز، يعني طرق منع الحمل بالأدوية. هناك عدة طرق أخرى مثل اللولب الميكانيكي، يعني طرق منع ميكانيكية. هذا اللولب عبارة عن قطعة نحاسية تركب لا جينيكولوج تركبو لهاد لا فام دو فاسون تري فيكسي، تفيكسيو في هذيك المكان تاع الرحم. بون اكونديسيون ما يتحركش من المكان تاعو، سينو ماش تكون عنده بون افيكاسيتي. سي بور سا ليفيكاسيتي تاع هاد اللولب يعني قليلة، ماهيش كيما لي كونتراسبتيف ميديكامونتو. Il y a les autres types, par exemple les injections, les implants cutanés, etc. Eh ben, on a fini pour aujourd'hui, pour des nouvelles, pour plein de vidéos médicaux. N'hésitez pas d'abonner. À bientôt.